ضيفتنا في حلقة اليوم هي الفنانة صبرينة. وكيما تقول الأغنية، صبرينة واش درتي فينا؟ اليوم تروحي وانتي تغني تزاير تيب وما درتي فينا. دوك ما فيها وسيله نعرفوها normal، يا رب العالي دائما هكذا. وسيلة، منين جبت هذا الاسم يا سعيد؟ صبرينة حنينة بصح مليون يا وسيله، شوف، سلام سلام. ريح tranquille. حسن طلع صبرينة باش تشوف المخرج وشوفوا واش دير فيها. اه مرحبا، c'est bon، المخرج يستنى فينا. ما عجبهاش الحال صبرينة. لا لا لا، تعبني من فونسيون برك عليكم. شوف صباحك ها انا ما نحبش توسوس. راهي ما تضويش، يا درا كيفاش راح تدير كي يجيها السعيد اللي راهو واجد هو ومرته باش يهبلوها. كما ليه خاطرش حنا نعاودوها ونطلعوا ليه. انا خطرة حطها. ماشي ابيات والله ماشي ابيات. اليوم ماشي كيما كل يوم، السعيد راهو غير يرضي في مرته، يا درا. والله يا اخويا نهبطوا برك. مبروك عليكم. مشكل. ايش بك؟ وسيله لا، هذه تاع مسرح هذه. L'équipe technique بلوكاو l'ascenseur. لا لا، نتبعها مباري نشوف théâtre انا كيف شبيك الله يهديك. فهمت انايا اش داير معاها. بصح انت هو اللي بلوكيتها لهم وغادي نزيد نخلعهم مع راهي victime مرا، غادي نزيد نطفي لهم الضوء تاع la cabine. قال لها الله. هيا سيدي، جات ال tournée حصة عشت في مشكل بين العريس والعروسة. انسانه تاع théâtre، انسانه تاع théâtre. ما تخبيها في قلبك، علاش تقولها؟ هذه انسانه تحب ديري لي مشاكل انا وياها. اصبر اصبر، صلي على صلي عندي، ما كان له مشاكل تحت سيدي هنا خلاص. تخزر في النساء. وين خسرت نساء؟ وين انسانه مشهوره؟ مش كي تهضري يا طفله. ربي يهديكم، ربي يهديكم. يا صبر يا صبر، صلي، دور دور، راني مع مرتي، دور. وين يدور وين يدور؟ تسمى والو نتايا. صلي على النبي، صلي على النبي، انسانه معروفه. ايا دوكا تقلقت تاع الصح. اختي ما ما تشوفش، نعرفوش. أنا ما كان ما والو. نعرفوش، ما ما نعرفوش. نعرفها ما تعرفني، نعرفها شفتها في ال théâtre المختار. يا اختي ما توشينيش، راني مع مرتي، يا ما ديريليش مشاكل اختي، ما ديريش مشاكل. دوك انا صح نديا نبالي شوف زعما ما توشينيش، راني مع انا مرتي. عندي شغل خويا، انا مش فارغه شغل. صدقيني بالله ما كاين والو بيني وبينك. عندنا émission. فهمت انا هكاك. وشنو دايرك حابة ترد الكلمة هنا؟ ما كاين والو. والله ما كاين والو بيني خلاص ما كان لا خلاص. اختي واش كي تبكي ولا غير sérieusement هذا؟ بالله العلي العظيم. قسما بالله ما كاين عفسه بيني وبينها. مقبله درتيها لي مع réceptionniste اللي تحتها، ودوكا كي درتيها لي مع هذه. بزاف العب. بدات الحالة تتخلط، واش راح يسلكوا؟ وش فيها؟ ما فيها والو، ما فيها وسيلة نعرفوها normal. يا رب عليك دايما هكذا. ما توجينيش يا اختي، يرحم والديك. ديري هذه اختي ما تضربش عليها. نهضر كيما معليش، صلي على النبي اختي، صلي على النبي. انت ما تقلقيش. اختي ما نعرفوش والله ما نعرفو انا هذا المخبوط هذا ما نعرفوش. شنو المخبوط يا ربي؟ شنو المخبوط يا اختي؟ اختي صلي على النبي. خرجونا منها، خرجونا منها. وين تضربوا؟ وين تضربوا؟ وين تضربوا؟ شوفي هو ليك ولا تسلي في مرتي او لا في مرتي. دنايتي. لاصق في مرتك الدنيا. دناي دناي دناي، دوك نضربك صح، دوك نضربك صح. وسيلة مقادر نحترمك، كنت فنانه، ما تلعبيش بيديك. ما تلعبيش بيديك صح، ما تلعبيش بيديك. زوج بنات الناس مش مسخرة بهم. شوفي هي غيوره، هي ها هي غيوره غيوره. اسمع يا وسيلة، اسمع. يا خاه راهي تضرب فيه. هذه انسانه غيوره، انسانه. هذا مية منها. الدنيا قدام الراجل هدنا كامل، هدنا منها. ما عطاش الكل. يا سعيد بشوية على ضيفتنا، قريب جيفتها. دور. بسم الله. انت دور، انت دور. يا ربي كيفاش نطلعوا دوك الفوق؟ ندور عليك انت ثاني. هذه شحال واش بها؟ هذيك من تحت الباب. وسيلة ما تخافيش. هذيك مفتاح وسيلة. على بالك. صابرينا ماشي وسيلة. معليش. هذيك مفتاح. حقا تحكي غير. مفتاح، هاك مفتاح. صلي على النبي، ما كاين والو. هذه مرتي دوكا. كي مرتك تمسخر بها، تبهدل بها تخدم منها. حسرة يا حسرة. les agents، les agents. صح هاكي درتي لي تبهدلي قدامها على بالك اللي درتي تبهدلي. باسمك وسيلتي يا اختي. يا شوفي هي شي دير. خلاص خلاص والله يا ماما. قسما بالله غير تكملي هكذا غير انت، والله غير انت. طلقي جدورني. صاري واحد نقم يا وسيلة. هذا. هاي تبكي يا طلعها طلعها طلعها. ما تبعينيش وسيلة، ما تبعينيش. طلقي جدو، واش حديري بحال اش كديري هكذا؟ تضربي معايا ولا واش؟ دوك تهبط، دوك تفتح نشوف. ندير له دوك هذا. اسكت انت، اسكت اسكت. ايه اليوم شفنا الوجه الاخر لصبرينا، حنينه وتوقف مع المراة وقت الشدة. ما تزعفيش علينا، هذه راهي غير caméra cachée. نقول لك صحة فطورك وصحة رمضانك. معليش انت تضربيني وانا درت ال caméra cachée. caméra cachée. هاكي شايف caméra cachée. وسيلة من يدينا واحد ما ضربني لو كان كان ما ضربونيش اللي ضربني. هاك تلعب صبري. لا وسيلة صبرينا، سمحي لي صبرينا. يعني نتايا لك ماشي ولا غير كضربتك لا. بصح ماشي مليح ولا غير هكذا كيف تزوجوا بنات الناس باش تبهدلوهم قدام الناس واحد اخرين. ما الطفلة هذه خليها في دار باباها، خليها كيما نقولوا معززه مكرمة، فاهم؟ mais باش تزوج بيها وتبهدل فيها هكذا قدام الناس خويا لا لا. زعما وشنو انت خير منها فاش؟ ها؟ وشنو هذا مشهد تمثيلي، هذا مجرد مشهد تمثيلي. صبرينا هو المفتاح كيفاه؟ وسيلة، كلمة وسيلة مليحة. صبرينا وكلمه وسيلة مليحة. هايلة تهبل. ولينا كلمة رمضان ان شاء الله. واش حنقول لكم؟ لا غير وختني يا العربي، يعطيك الصحة. هذه حاجة الأولى، ثانية نقول لهم نقول لهم رمضان مبارك إن شاء الله، تصوموا إن شاء الله بالصحة والهنا، الله يتقبل منا ومنكم. voilà صحة عيدكم. زيدي هذه طلعي هي. في l'ascenseur، ما زيدي. شكون؟ في l'ascenseur. نزيد نطلع ونطلع ونطلع باش نربيكم عباد كيما نتوما ترباو إن شاء الله. سعيد يطلق ويا ويا وفي l'ascenseur راه معلق معلق يا طيب راه تقلق واش داير فيه تزير جيبه يا مصعد. راه تعطل والعريس يبطل. يا درنا لك هذا المغلب وزيتي تهلا فيه، يا مسعد راه تعطل والعريس يبطل. درنا لك هذا المغلب وخيرتي تتهلا فيه. عالسعيد.